السلام عليكم، انا باقر. لعبتنا اليوم Late Night Mob. Late Night Mob هي لعبة مسويها ليكسيان، اللي هو ال editor مال مارك بلاير. نبلش، بسم الله. Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup? I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay. Okay, thank you. Okay، الظاهر احنا منظفين. هذا خابرنا واحد من العملاء، قال لنا اذا تقدر تروح للبيت تنظف لي اياه، لان باكر عندي خطار. Okay، نمشي. شنو ال light؟ تمام. Pick up mop. Okay، نشيل الماسحة وننظف القاعية. عشان ويلي يابا، من بداية خرعات. Okay، ونشيل الزبالة، تكرمون، نذبها بالسطلة. عندنا مهمات اللي هي اماكن. اول شيء ال entrance، مدخل، bathroom، حمام، living room، غرفة المعيشة، ال kitchen، مطبخ، hallway، ال office، master bedroom، master bathroom. Okay، يعني واحد، اثنين، ثلاثة، اربعة، خمسة، ستة، سبعة، سبع غرف كون ننظف. فعندنا سبع غرف كون ننظفهن. عادي عادي. Okay، ظاهر هاي اول غرفة. Okay، هذا ال bathroom، حمام. نظف القاعية. زين والله، كل غرفة اكو سطلة. كمل هذا ال bathroom الاول. حكي عادي، سهل. سد الباب، ما ينسد الباب، نعيف الباب. Door is locked، require office key. Okay، يعني المكتب هذا يراد له ندور له على شو اسمه، مفتاح. حكي عادي. Okay، والله بيت حلو، بس كل شي ما اشوف، ظلمة. اكو ضوء اقدر اشغله؟ نظف ال carpet. هاي الماسحة السحرية، حتى ال carpet تتمسحه. انا سمعت شي يتحرك. Okay، هاي يكون واحدة واحدة نشيلها. يا الله، شغلة شغلة نظل نشيل. باب ندق لو شنو الوضع؟ انا سمعت دقة مال الباب. نسوي رواحتنا ما سمعنا، نكمل تنظيف على باب الله. الرزق الحلال صعب. تمام، نمسح المطبخ. هنخلص غرفة غرفة. انا ليش قاعد اقمص؟ Okay، المطبخ الظاهر كمل. تمام، هنكمل ال living room. اكو اصوات قاعد اسمعها اني. لحد الساعة ماكو شي. والله سمع الصوت، ترى انا قاعد اتخيل. طقع بالقاع. Okay، كمل ال living room. تمام، هسه بقت لنا بس 4 غرف. قبل هاي الغرفة، هاي شنو؟ هاي شنو من غرفة؟ صار بس كل دور هذا. هذا البيت قديم هيك يطلع اصوات لو شنو الوضع؟ تمام، شوية عليت الإضاءة لأن كل شي ما كنت أشوف. هذا المفتاح هنا. Okay، الله يساعدك حبيبي. شلونك يا غاتي؟ أنا بس قاعد أنظف وأطلع. رايد شي؟ محتاج شي؟ يعني شنو هسه؟ أروح له لو شنو الوضع؟ لو أشرد منه؟ نظراتك مو راحة. أنا خايف أروح ويقمز علي. أنظف؟ إيه راح. تمام، فالظاهر هذا البيت مسكون، مدري اكو واحد يريد يسوي بيه مقلب. فتحنا هاي الغرفة. ابوي شو مسوي البيت؟ هذا ايش قد يقرا جرايد؟ يمشي ويشمر الى وادي. Okay. يمه يا الله، جلدي كزبر، اموري تعبت. ليش هيك تخرع هاي اللعبة؟ متعود على العاب الرعب يصير سخيفات. Okay، شلنا مفتاح ثاني. اتوقع كملنا هاي الغرفة اللي هي ال office. تمام، زين، عادي اروح البيت؟ ما اريد لا الفلوس ولا هالشغل، اريد اروح لبيتنا. تمام، اللعبة تخوف، طلعت اكثر مما متوقع. Okay، يا رب. أوف! هذا البيت ما يحتاج لمنظف، يحتاج لشيخ يطلع الاشباح هذه والجن. تمام، هسه بقت لنا غرفتين نقاوم، نسوي رواحتنا كل شيء ما شفنا من الجن. تمام، نكمل شغلنا ونروح للبيت. خلص الغرفة هذه، يا رب بعد ما يطلع لنا شيء. يا الله، موضوع مربك. Okay، وين اقرب مساطلة مال الزبالة؟ هذه. حباب لحد يطلع لي، حبابين. Okay، لا اله الا الله. Okay، بقت بس هذه. Okay، بقى قليل بهاي الغرفة. يا الله، هسه هاي اتوقع اخر قطعة، خو ما راح اذبها وراح يطلع لي واحد ثاني. Okay، خلصنا الغرفة، بقى بس الحمام. الهي استر علينا، خلينا نخلص هذا الشغل ونروح للبيت. يا الله، حتى ما اريد اطب الحمام. Okay، احنا ناس على باب الله، كنا نتحمل الصعاب، نكون نتوكل على الله ونطب. هاي صاير بالحمام شنو هاي؟ طقوس مال استحضار جن، هذا كله دم وشموع والدنيا محروقة. حتى طبه ما اريد اطب، الرزق ما اريده. نقول بسم الله ونتوكل. مسح القاع. نمسح بعد، نمسح بعد. يلا، انا احس هاي البردة راح يطلع وراها شيء، ما مرتاح لها شلع. Okay، خلينا نصير قريبين يم الباب حتى نمسح هذه اخر طقعة ونشرب. وش حتى الشموع نعيفن. تمام، بسم الله. Okay، هسه خلصنا بخير وسلامة، الحمد لله والشكر، ما طلع لنا شيء. هسه نتوكل نروح للبيت. Okay، ماكو شيء هنا. يا الله، يا الله، يا مسهل الامور، يا الله. ماكو شيء، ماكو شيء. اي ماكو شيء، مو ماكو شيء. يا الله، بسم الله. Okay، نتوكل نطلع من هالبيت الخايس. يا الله، صار شو انكسر؟ ما انكسر شي ورانا؟ يا اخي، يا اخي انكسر شي، عيفه. شنو investigate؟ يا اخي شو كنت تتحقق من الصوت؟ روح للبيت، عليك الله روح للبيت. انا ما اريد اتحقق من الصوت. هاي راحت للبيت. Okay، اجاوب well done ending. Hey, thank you so much for cleaning the house. لك I really تدلل. appreciate it. حبيبي. Although you did break a very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment. فوقاها. So yeah, thanks for that. دولي. اني صراحة ضميري قاعد يأنبني، لان انا منظف وشغلي انظف ولازم اتمم شغلي باحسن وجه، فمال اكسر شي وعيفه ويخصمه من راتبي هاي ما ارضاها، فراح اعيد كل اللعبة على مود انظف بشكل تام. المرة شي ما يخوفني لان كل العابهم عرفتها، اذا راح يطلع لي واحد ما ادري شنو ما يخوفني ابد. okay، كملت الحمام والصالة. okay، هسه كملت المطبخ. وين هذا الزبالة اللي يطلع هنا؟ طلع؟ طلع؟ بعده ما طلع. okay، hello، عبالك اخاف منك وليك؟ هي زبالة بعد ما تخوفني، اعرف كل سوالفك بعد. كملنا هذا الممر، هسه نروح لل office. ال office هذا راح يطلع بسطلة الزبالة بعد ما يخرعني. او الظاهر كون انظف هاي اقرب وحدة اليه حتى يطلع. عرفتك ليك انت راح تطلع هنا. وين؟ عاش ايدك. سبقت لنا بس الغرفة والحمام مال الغرفة. هذا ايش قد يشرب طالة مي، دخيل الله. بعدين هاي وياها السطلة مال الزبالة، يعني اللي اذا بعد شرباية. كملنا الغرفة، صارت تلهث، باقي بس الحمام. هسه خلصنا الحمام، هسه المفروض نروح للبيت. هذا شنو هذا؟ انا شفت ايد قاعد تنسحب من جوا الشرباية. okay، هاي الشرباية هم جواها جني، ما علينا بيها. هسه المفروض نروح للبيت، بس راح ينكسر شيء، فاحنا شو نسوي؟ بدال لا نشرد مثل الجبناء، لا نرجع ونتحقق وننظف المكان. يا الله، نروح نتحقق من الصوت. باسمك الهي. امه خرب يومك الاوادم. ليش هيك؟ ما ذي very dead ending. It might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house. I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it. لا والله. Anyways, I hope you're good and healthy and alive. Okay, bye. لان انا يمكن استحضر الشيطان بالبيت. من الاوادم مرة ما قتلتنا تقول هاي المعلومة المهمة. على كل حال الحمد لله والشكر، هو لقمة الحلال صعبة.